السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة الثانية من configuration de base d'un routeur Cisco. Alors في هذه الحصة نبداو بconfiguration ديال l'interface. Donc mode configuration global. Donc نبداو l'interface G00. Donc هو l'interface اللي كونيكتي مع PC0. Alors interface G00. غنعطيو une description. Donc هادي مكتأجيش على الconfiguration ولكن كنستافدو منها باش نعرفو فاش من اتجاه ولا هاد الانترفاس لاش كونيكتي. هاد الانترفاس كونيكتي لبي سي 0 اتجاه ديال بي سي 0. اي بي ادريس. دونك عندنا سو ريزو اللي فيه بي سي 0 هو 10/25. دونك لا بروميير ادريس غنعطيوها للانترفاس روتور /25. ومن بعد نو شت داون باش ناكتيفيو الانترفاس. دونك هنا كيعطينا شونجمون ديتا، يتغير ليطا من داون لاب. باش نديرو ان تيست دونك بينغ على 10.0.0.2 اللي هي لادريس اي بي ديال بي سي 0. هنا الانترفاس مازال ما طلعتش ولا لا ليزون مازال ما طلعش. نعاودو لا كوموند لا دوزيام فوا. دابا داز. خرجو من مود كونفيغوراسيون ديال الانترفاس. ندوزو ليطاب سويفونت سي كونفيغوراسيون ديال لا لين كونسول. دونك هنا عندنا اون سول لين اللي هي لا لين 0. نديرو لين كونسول 0. نشوفو فيها هاد لي كوموند. دونك اول حاجه باسورد. دونك لو مود باس غنعطيو مثلا كونسول باغ اكزومبل 0 هو لو مود باس. من بعد دونك لاكتيفاسيون تنديرو لوغين. ممكن نزيدو لوغين سينكرونيوس. او قلنا هاد لا كوموند ديالها تبقى كتعطينا لي كوموند طاباو كاملين في لين وحده بلا لي ميساج ديال لانفورماسيون ولا ميساج ديال الديبوغاج بلا ما يحبسونا. والوقت باش تفروي فيه لا سيسيون باغ اكزومبل 5 دقائق مثلا 10 ثواني. ومن بعد كنديرو اكزايت. دونك الا رجعنا مود بريفيليجي درنا كوبي رانين كونفيغ تو ستارت اب كونفيغ. دونك هادي كتعطيني كونفيغوراسيون اللي في لاغام غادي نسجلها في لا كونفيغوراسيون ديال انفيرام ستارت اب. وي دونك درت لا سوفغارد. الوغ هنا اش غندير غنسد هاد لا فونيتر وغادي نرجع الفيزيكال نطفي لو روتور ونرجع البيسي باش نديرو لو تيست من بور RS 232 كونسول. وغنجي نسيبريمي هاد لا ليزون. دونك بقات عندي ليزون وحده ما بين البيسي و لو روتور هي لا ليزون كونسول. دونك نرجع نديماري هنا لو روتور وفي نفس الوقت نمشي للبيسي ديسكتوب تيرمينال. دونك نخلي لي بارامتر كونفيغوري با ديفو. هنا تيعطيني دونك لو روتور راه تيديماري. دونك كيطلب مني المود باس ديال الكونسول. الوغ كونسول 0. اوكي دونك عطاني لا مان انيبل. هنا ربين عندي دونك لو روتور هو ار. دونك تيست اوكي. رجعنا هنا لو روتور. دونك غنلقاو الكونسول اللي خلينا. الكونفيغوراسيون اللي من بعد
ديما في مود كونفيغوراسيون جلوبال لين VT غريغ. دونك هنا عندنا لا لين من 0 حتى ل 15 c'est-à-dire 16 لين. يعني هنا لا كونفيغورين دارت كونيكسيون، يعني ممكن ان هاد الروتور يدخل له تكون عندنا 16 كونيكسيون في لحظه واحده، 16 واحد يتكونيكتاو لهاد الروتور في لحظه واحده. دونك من 0 حتى ل 15. حتى هو نعطيوها مود باس. دونك باسورد مثلا لين VT غريغ par exemple 16. ناكتيفي le mot de passe commande login باش ما يكونش عندي dysfonctionnement مع لي ميساج ديال دانفورماسيون ولا ديبوغاج. دونك تنديرو لوغين سينكرونيوس و اكزيك تايم اوت مثلا هادي نعطيها 5 دقائق. دونك حتى هنا ساليت. الوغ باش ندير لو تيست ديال لا لين VT غريغ خاصنا نرجع هنا هاد لا ليزون ما بين البيسي و لو سويتش. نورمالمون لو ميساج تيدوز من هنا. دونك ميساج ديال الكونسول كيستعمل لا لين كونسول اللي هي بالزرق. SSH مع تيلنت هادو كيدوز ميساج من هنا. دونك الا درنا هنا مود سيميلاسيون اكتيفينا تيلنت كوم سيرفيس وننتظرو حتى هاد لا لين ولا هاد لو ليد يرجع كولور فيرت. وي alors نمشيو لو تيست. دونك من لا كوموند برومبت في هاد اللحظة ما نستعملوش تيرمينال. دونك كوموند برومبت نديرو تيلنت لادريس IP ديال لو روتور عطيناه 10.0.0.1. alors من بعد بيان سور يبقى حابسنا خصنا نديرو لونسو لا كابتير. كتلاحظوا هنا الميساج دونك كيستعمل هاد لا ليزون ما بين PC 0 و روتور لي ديزا على سويتش. دونك هادي هي الانترفاس ولا لا لين VT غريغ. شنو هو المشكل اللي كاين عندنا هنا في بالنسبه للتلنت وهاد الميساج؟ دونك في لو ريزو كيدوز اون تكست كلير سيتادير اي واحد يقدر يتكونيكتا لو سويتش ولا يقدر يوصل لهاد لي ميساج اللي ريكيبيريهم. ممكن انه يقرا هذاك لو مود باس. دونك هنا ممكن يعرض ليا الروتور ولا الكونفيغوراسيون ديال لا توبولوجي كامله للخطر. لا سوليسيون شنو هي؟ هو في العود ما نخدم التلنت كنخدمو ب SSH. دونك هنا لا لين ديال الكونسول ديما كتبقى تطلب ليا. دونك كونسول 0 enable le mode configuration privilégié configure terminal mode configuration global. اول حاجه باش نديرو configuration ديال SSH c'est-à-dire communication اللي عندي sécurisé كندير واحد لو نون ديال الدومين. دونك IP عفوا دونك الدومين name domaine sans E. alors domaine name نعطيه par exemple هنا class .ma دونك لو نون ديال الدومين يعني السميه لو روتور غيولي عنده r1.class.ma هذا هو لو نون ديال الدومين ديالو. غادي نكري ايتيليزاتور باش نقدر نتكونيكتا بالSSH مثلا ادمين. نعطي لهاد الادمين يخدم بلي بريفيليج دوك يكون عنده بريفيليج كبيره دونك كونترول توتال يقدر يلونسي لي كوموند كاملين. دونك 15 ونأكتيفي من بعد. دونك هنا عندنا لي شوا ما بين مود باس باسورد ولا سيكريت. دونك لو بلي سيكوريزي فيهم انا اكتيفي سيكريت وندير مثلا لو مود باس هو ادمين باس. دونك كرينا ايتيليزاتور سميتو ادمين و لو مود باس ديالو هو ادمين باس. من بعد غنأكتيفي هنا مثلا لين VT غريغ
دونك قلنا عندنا 15 ديال لين، غناخد غير الخمسة الأولى من 0 حتى ل 4 هما اللي غنأكتيفي عليهم SSH مثلا. دونك 0 1 2 3 4. لا كوموند ترونسبور inputs. الوغ هنا ممكن اوتوريزي كلشي، صدير SSH مع تالنت، ولا ما نوتوريزي حتى واحد، ولا نوتوريزي غير لو سيرفيس ديال SSH. دونك انا نخدم على SSH transport input SSH login. الوغ في العود هنا ما عطيتوش مود باس، ملي دخلت هنا ما عطيتش مود باس، ما درتش لا كوموند باسورد، بالعكس كريت utilisateur هنا الفوق. دونك تنقول له ما غاتشوفش مود باس اللي كاين هنا، ولكن غادي تشوف مود باس اللي تكريا لوكالمون. دونك لو مود باس اللي خدمنا به هنايا، لو كونت اللي خدمنا به صدير لوغين لوكال، سير شوف هنا، شوف هاد الادمين وشوف ادمين باس. يعني باش ندخلو بالاس اس اش غنستعملو هاد الجوج هادو، ادمين مع ادمين باس. دونك معنى ديال لوغين لوكال. دونك هنا سيريس كونفيغوراسيون اكزايت. بقى لي حاجه اخرى، هو خاصنا نجينيري واحد الكلي ديال سيكوريتي باش نكومونيكي ولا باش نسيكريزي الكانال ما بين لو روتور و لي زوتر ماشين. دونك crypto key generates. دونك ميثود نخدمو ب RSA. هنا عندنا لو شوا باش ندير اونطري، ويعطيني من بعد يطلب ليا لا لونغور ديال لا كلي، ولا تندير جينيرال كي. دونك هنا اللي درنا اونطري غيطلب ليا لا لونغور، باغ ديفو هي 512، دونك اسمها موديليس. ممكن نغير ندير 1024 بيت، تعطيني هاد لي دو كلي. دونك SSH enabled، دونك تاكتيفات. اللي بقى ليا الان هو نتكونيكتا من البيسي، من طبيعة الحال حتى SSH غيستعمل هاد لا ليزون. دونك من الشكل اللي رجعنا هنا مود سيميلاسيون، ايديت فيلتر، حيدنا التلنت، درنا SSH، مشينا للبيسي SSH موان ال. دونك ال هو ادمين، لو نون ديال ليوتيليزاتور، ونعطيه لادريس اي بي ديال لو روتور. دونك ديما لو شومان هو اللي تيدوز على السويتش. دونك هنا من بعد بيان سا غيطلب لينا لو مود باس، و لو مود باس غيكون هو لو مود باس اللي عطينا الادمين. الحصة ديال اليوم سالات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.